ربما أنا فقط، لكن في كل مكان ألعب فيه تقريباً أرى مضرب بابولة بير سترايك يظهر أكثر فأكثر، وكلما رأيته في أيدي لاعبين أحترمهم حقاً أستمر في طرح نفس السؤال على نفسي: لماذا يحظى هذا المضرب بهذه الشعبية؟ دعونا نكتشف ذلك. مرحبا بالجميع، معكم زاك، طبيب تنس سبين، لمساعدتكم على تحسين مستواكم بالعلم. وإذا كنت مثلي فأنت تعلم مدى الإحباط الذي يسببه تغيير المضارب. أتعلم بمجرد أن يزول بريق المضرب الجديد وتبدأ في التشكيك في قرارك، أو تفوت ضربة على الملعب وتفكر: يا رجل، كان بإمكاني فعل ذلك بمضربي القديم. لم ألعب حقا سوى ب4 مضارب طوال مسيرتي في التنس، والآن بعد أن أصبح مضربي الحالي RF 97 قديما بعض الشيء، حان الوقت لأبدأ هذا البحث مجددا. ومع ذلك هذه المرة أود أن أصطحبكم معي في رحلة البحث عن مضرب جديد باستخدام البيانات وقابلية اللعب خلال العام القادم. بصفتي مدرب تنس سابق وطبيبا حاليا يجري أبحاثا طبية حيوية، فقد أعددت سلسلة من الاختبارات الميدانية لهذه المضارب لمعرفة أدائها الفعلي باستخدام بيانات دقيقة تشمل اختبار المقارنة المباشرة، واختبار الإرسال، واختبار الانتحار، وبالطبع اختبار الأداء. وعلى مدار العام سنتمكن من مقارنة هذه المضارب ببعضها لنرى أيها قد يصبح مضربك الجديد أو مضربي الجديد. إذن لنبدأ بمضرب بابولة بير سترايك بنمط أوتار 18x20. لقد قمت بربطه بأوتار الأمعاء الصناعية عند 56 رطلا. يتمتع هذا المضرب بوزن تأرجح 334، وهو مرتفع نوعا ما بالنظر إلى وزنه البالغ 11.4 أونصة فقط، وهو وزن متوسط لمضارب اللاعبين. وزن التأرجح هو مجرد تقدير لمدى قدرة المضرب على اختراق الكرة، بالإضافة إلى سهولة تحريكه. وبالنظر إلى وزن المضرب وأنه يميل للرأس ب4 نقاط فقط، ووزن التأرجح العالي، فمن المتوقع ألا يكون الأكثر سهولة في المناورة، لكنه يظل مريحا عند التنقل من الخط الخلفي إلى الشبكة. وفي اختبار الانتحار هنا سنختبر أداء المضرب في الوضع الدفاعي والانتقال إلى وضع هجومي، بالإضافة إلى التحرك للخلف والضرب من وضع الارتكاز الخلفي. نحن هنا في حوالي الساعة 6:30 صباحا لتجربة هذه المضارب، لذا دعونا نرى كيف يؤثر وقت اليوم والمضرب على القدرة على المناورة. ما نراه هنا هو كيفية استجابة بيور سترايك للكرات الدفاعية المحايدة، وكيف تستجيب عند ضيق وقت التحضير. الكرات تأتي بسرعة أكبر، وكما ترون حدث خطأ في الضرب هناك، ثم بمجرد أن أحصل على وقت كاف للتحضير عند الشبكة تكون الضربة الأمامية والخلفية جيدة جدا. الآن بينما ترونني أتحرك للخلف حتى مع ارتكازي على قدمي الخلفية، طالما أنني أضرب الكرة أمامي لا يزال هذا المضرب يمنحني قوة جيدة. لاحظت شيئا، وهو أنه عند التحرك للأمام للانتقال بين كرة قصيرة وضربة فولي يكون المضرب أصعب قليلا في التأرجح لاختصار الحركة. ومع ذلك عند التحرك للخلف في الملعب ألاحظ أن زيادة وزن التأرجح تمنحني قوة أكبر للكرة، مما يعطيني مرونة أكبر أثناء التراجع. إذن هناك بعض الإيجابيات والسلبيات لوزن التأرجح الأعلى والوزن الإجمالي الأقل لمضرب اللاعب. حسنا، لنقم باختبار جنبا إلى جنب. ما سنفعله هو حساب متوسط السرعة بالميل في الساعة للضربات الأمامية والخلفية بين بيور سترايك ومضرب الحالي RF 97. بلغ متوسط سرعة ضربات الأرضية 62.7 ميل في الساعة بمضرب بابولات بيور سترايك، و57.7 ميل في الساعة بمضرب ويلسون بروستاف RF. بمتوسط كنت أضرب الكرات الأرضية أسرع ب5 أميال في الساعة باستخدام بيور سترايك، مقارنة بمضرب الحالي بنفس الأوتار ونفس قوة الشد. طوال سلسلة مراجعة المضارب هذه سيكون مضربي الحالي RF 97 هو المضرب المرجعي. أولا، لأنه مضرب متوازن ومتوسط الخصائص. ثانيا، لأنه مضربي الحالي وأنا معتاد عليه وأحبه. وكما ترون بيور سترايك يمنح قوة كبيرة للكرة حتى مع درجة صلابته العالية وتصنيف قوته المنخفض، على عكس تصنيف صلابته. في تجربتي يتمتع بيور سترايك بمرونة هائلة من لحظة التلامس وحتى نهاية التأرجح. يبدو الأمر كما لو أن المضرب يساعدك خلال ضربتك. أعتقد أن الكثير من ذلك يعود إلى توازنه. إنه خفيف من الرأس ب4 نقاط فقط، هذا أقل بقليل من بعض منافسيها الآخرين الذين كانوا يميلون أكثر نحو ثقل الرأس. لذا أعتقد أن توازن المضرب يساعد بالفعل في اختراق الكرة بشكل أفضل، ويمنحك أيضا مرونة أكبر عند ضربها. خلال تجربة اللعب كان انطباعي الأول هو مدى مكافأة هذا المضرب لك عند الضرب أمام جسمك، ومدى عقابه لك عند التأخر في الضرب، لأنني عندما أضرب الكرة في منطقة الضرب المثالية يساعد رأس المضرب بمساحة 98 بوصة مربعة على إطلاق الكثير من تلك الطاقة الكامنة. قد تبدو تفاصيل صغيرة، ولكن كونه برأس مساحته 98 بوصة مربعة مقابل 97 في مضرب الحالي، أشعر أن منطقة الضرب المثالية أكبر قليلا. على الجانب الآخر، إذا تأخرت في ضرب الكرة أو استخدمت معصمي أكثر من اللازم أو اعتمدت على ذراعي فقط، ألاحظ شعورا بالخمود في هذا المضرب، نقص حقيقي في التحكم والسرعة، وخاصة في الضرب
الضربات الخلفية سلايس، إذا تأخرت فيها لا يمكنني الإفلات من العواقب كما كنت أفعل مع مضرب RF97، حيث كنت أتمكن من ضرب الكرة بدقة حتى لو تأخرت أو تهاونت قليلا. أما مع بير سترايك فغالبا ما تنتهي تلك الضربة الخلفية في سياج الملعب الخلفي. لكن ما يعجبني أكثر في بير سترايك هو أنه بمجرد أن يتحرك يشق الهواء كالصاروخ، مما يمنحك وصولا ممتازا للتدوير والسرعة حتى مع نمط أوتار 18/20، بينما تمنحك أنماط الأوتار الأكثر انفتاحا تدويرا أكبر بسبب الاحتكاك بين الكرة والأوتار. يمنحك بير سترايك تدويرا أكبر من خلال قدرتك على تحريك المضرب عبر الكرة بشكل أسرع. كما ترون عند الشبكة، إذا تمكنت من الاستعداد وتجهيز نفسي في وضع جيد، أستطيع التعامل مع الكرات الطائرة وتوجيهها بدقة جيدة. يمنحك نمط الأوتار هذا تحكما رائعا في اتجاه الكرات الطائرة وكذلك في الضربات الأرضية والإرسالات. ومع ذلك إذا لاحظتم عند ارتطام الكرة بالشبكة يتسبب ذلك في فقدان لتوازن أثناء الضربة الطائرة. هذا المضرب صعب المناورة نوعا ما للوصول إلى تلك الكرات، لذا أعتقد أنه إذا كنت تقف عند الشبكة لإنهاء النقاط فسيؤدي هذا المضرب غرضه بشكل جيد. أما إذا كنت تقضي وقتا طويلا عند الشبكة مثل بيت سامبراس فربما الأفضل أن تلتزم بمضرب بروستاف. توصي بابولات بهذا المضرب لمن يمتلكون أرجحة طويلة نوعا ما. أعتبر أن أرجحتي مضغوطة بشكل جيد إلى حد ما كلاعب متقدم، ومع ذلك طالما أن حركة قدمي كانت دقيقة مع هذا المضرب تمكنت من الحصول على السرعة التي أردتها. يعد بيور سترايك بالتأكيد مضربا مخصصا للمحترفين. إذا كنت تبحث عن مضرب لتحسين مستواك لست متأكدا من أنه الخيار الأنسب، أنت بحاجة حقا لتوقيت مناسب وحركة قدم جيدة لتستفيد من هذا المضرب، وإذا لم تتوفر لديك فسيعاقبك هذا المضرب كما فعل معي عدة مرات. وتذكر أنني أحصل على وصول كبير للدوران بفضل نسخة 18/20 من هذا المضرب. أنا متحمس حقا لرؤية ما ستفعله نسخة 16/19 من حيث الإرسالات الملتوية والضربات المقطوعة. في اختبار الإرسال مقارنة بمضرب RF97 كنت مهتما برؤية النتائج، لأنني أفضل عادة مضربا أخف عند الرأس وأثقل قليلا للإرسال. لكن من المثير للاهتمام أن بابولات بيور سترايك سجل 93.3 ميل في الساعة في الإرسالات المسطحة مقابل 88.7 ميل في الساعة لمضرب ويلسون، بفارق 4.6 ميل في الساعة بينهما. بالنسبة لإرسالات السلايس الثانية سجلت متوسط 77.6 ميل في الساعة مع بابولات و7.6 ميل في الساعة مع ويلسون، بفارق 7 أميال في الساعة. وأخيرا عند اختبار قدرة الدوران في الإرسال الملتوي بلغ ارتفاع الكرة مع بابولات 111.3 سم مقابل 97.3 سم مع ويلسون، بفارق 14 سم في ارتفاع الكرة. لذا كأول مضرب في هذه السلسلة أعتقد أن بيور سترايك 18/20 من الجيل الثالث يضع معيارا عاليا حقا. النقطة الأساسية في هذا المضرب أنه يضخم كل ما تقدمه له. إذا وفرت لهذا المضرب نقطة تلامس جيدة وتقنية حركة قدم سليمة فإنه سيضخم ذلك. أما إذا كانت حركتك كسولة أو نقطة التلامس متأخرة أو تستخدم معصمك كثيرا فسيضخم هذه الأخطاء. الآن لمن يصلح هذا المضرب ومن لا يصلح له برأينا؟ حسنا، أولا، إذا كنت تمتلك نقطة تلامس ثابتة أو تلعب على ملاعب صلبة بطيئة أو ترابية ولديك الوقت الكافي لتجهيز قدميك فستجني ثمار هذا المضرب. إذا كنت تلعب الكثير من مباريات الزوجي أو تلعب على ملاعب صلبة سريعة جدا أو ربما تلعب على أرضية عشب صناعي، ربما تلعب بمستوى تصنيف 4.5 أو 5.0 في الزوجي حيث تطير الكرة بسرعة كبيرة في كل مكان، سيكون هذا المضرب أصعب قليلا في المناورة عند الشبكة. ستحصل بالتأكيد على تحكم رائع في اتجاه الضربات الطائرة والضربات الأرضية والإرسالات كما رأيت في كل الاختبارات التي أجريناها، لكنه ببساطة أصعب قليلا في الحركة للوصول إلى وضعية الضرب. يمكنك دائما إضافة وزن في أماكن مختلفة، لكن تذكر أنك بذلك تغير من خصائص المضرب، وقد ترغب ببساطة في اختيار مضرب أكثر قابلية للمناورة عند الشبكة إذا كان هذا هو أسلوب لعبك أو نوع الأرضية التي تلعب عليها. سأكون مقصرا إذا لم أستعرض بعض التقنيات الموجودة في هذا المضرب. كل شركة مضارب لديها تقنياتها الخاصة التي تدعي أنها تجعل مضربها أفضل من غيره، لكن تذكر كل ذلك على الأرجح لن يحدث فرقا جوهريا بالنسبة لك. ما سيحدث فرقا حقا هو العثور على مضرب تشعر بالراحة معه في يدك. لذا كل ما تضعه شركة بابولات في هذا المضرب وهو بالتأكيد كثير من الجيد الحديث عنه ومشاهدته، ومع ذلك ما يهم فعلا هو كيف تشعر به في يدك. في نهاية هذه السلسلة إذا قررت اختيار هذا المضرب ماذا سأفعل لتخصيصه؟ بالنسبة لي سأضيف القليل من الوزن إلى المقبض، أعتقد أن إرسالي سيستفيد من ذلك أكثر قليلا، وكذلك ضربة السلايس الخلفية. هذا مجرد تفضيل شخصي، أحب أن يكون هناك وزن أكبر في المقبض عندما أنفذ ضربة السلايس الخلفية، وكذلك عند محاولة تسريع المضرب لإرسال الكرة الملتوية، لكن هذا مجرد رأيي الشخصي. قد تتوصل أنت بعد مشاهدة كل هذه الاختبارات إلى استنتاج مختلف حول ما تود القيام به لتعديل
في هذا المضرب، وهذا هو الهدف الأساسي من هذه الاختبارات. لذا بالنسبة لي أنا في الواقع معجب جدا بمضرب بيور سترايك 18 ضرب 20. لكن أخبرني برأيك في التعليقات بالأسفل. أود أن أعرف إن كانت لديك أي تجربة معه. تذكر لدينا أيضا الكثير من المضارب الأخرى لاختبارها هذا العام لنرى أيا منها قد يصبح مضربك الجديد أو مضربي الجديد. آمل أن تقضوا يوما أو ليلة رائعة أينما كنتم تتابعوننا من أنحاء العالم. أراكم في المرة القادمة.